بالجزاء من الفائزين. اللهم اجعلنا به عند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. لا إله إلا الله الغفور الرحيم. سبحانك وبحمدك بكت من خشيتك العيون، سبحان من بكت من خشيته العيون. سبحانه وبحمده له الحكم وإليه ترجعون. سبحانه وبحمده له الحكم وإليه ترجعون. نسألك يا كريم يا كريم يا مقصود يا ملك يا معبود، يا من عطاه غير محدود، يا من عطاه غير محدود، يا من ليس له والد ولا مولود، يا من غفرت ذنب داود، يا من كشفت أنين أيوب، ونجيت إبراهيم من النار، ونجيت يونس من المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لنا إخوانا وأحبابا في سوريا وفي اليمن وفي العراق وفي فلسطين وفي بلاد المسلمين. اللهم لا مغيث لهم إلا أنت، ولا مجيد لهم إلا أنت. اللهم اكشف الضر عنهم، اللهم اكشف الضر عنهم. اللهم احقن دماءهم، اللهم شاف مرضاهم وارحم موتاهم، وداو جرحاهم، ونفس كربهم وفرج همهم يا رب العالمين. من ينصرهم غيرك؟ من ينصرهم غيرك؟ اللهم انصرهم يوم قل الناصر، وأعنهم يوم قل المعين. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، اللهم إنا نستودعك دينهم وأعراضهم يا أرحم الراحمين، يا رب المستضعفين. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك، وصحبة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.